قوموا يا بني النور لنسبح رب القوات لكي ينعم علينا بخلاص نفوسنا عندما نقف أمامك جسديا. انزع من عقولنا نوم الغفلة، أعطنا يا رب يقظة لكي نفهم كيف نقف أمامك وقت الصلاة، ونرسل لك إلى فوق التمجيد اللائق ونفوز بغفران خطايانا الكثيرة. المجد لك يا محب البشر. أبارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب. يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. يا رب كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحييني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك، لساني ينطق بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يداك لخلاصي لأني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب ونموسك هو تلاوتي. تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوانا وإلى دهر الدهور آمين. المجد للآب والابن والروح القدس منذ الآن وإلى أبد الآباد كلها آمين. المجد لك يا محب البشر الصالح. السلام لأمك العذراء مع جميع قدسيك. المجد لك أيها الثالوث القدوس ارحمنا. فليكم الله وليتبدد جميع أعدائه وليهربوا من قدام وجهه كل مبغضية اسمه القدوس. وأما شعبك فليكن بالبركة ألوف ألوف وربوات ربوات يصنعون إرادتك. يا رب افتح شفتي ولينطق فمي بتسبيحتك. المجد لك يا محب البشر.
عيب في الطريق السالكون في ناموس الرب. طباهم الذين يحفظون شهادته ومن كل قلوبهم يطلبونه لأن صانع الإسم لم يهو أن يسلكوا في سبله. أنت أمرت أن تحفظ وصاياك جدا، فيا ليت تركي تستقيم في حفظ حقوقك. حينئذ لا أخزى إذا تطلعت إلى جميع وصاياك. أشكرك يا رب باستقامة قلبي إذا عرفت أحكام عدلك. حقوقك أحفظ فلا ترفضني إلى الغاية. المجد لك يا محب البشر. لماذا يقوم الشاب طريقه بحفظه أقوالك؟ من كل قلبي طلبتك فلا تبعدني عن وصاياك. أخفيت أقوالك في قلبي لكي لا أخطئ إليك. مبارك أنت يا رب، علمني حقوقك بشفتي. أخبرت بكل أحكامي فمك وفرحت بطريق شهادتك كما بكل غنى. في وصاياك أتأمل وأتفهم في طرقك، بفرائدك ألهج ولا أنسى كلامك. هللويا. كافئ عبدك فأحيا وأحفظ أقوالك. اكشف عن عيني فابصروا عجائب ناموسك. غريب أنا في الأرض فلا تخفي عني وصاياك. اشتاقت نفسي إلى اشتهائي أحكامك في كل حين. إنك انتهرت المتكبرين الملاعين الذين حادوا عن وصاياك. انزع عني العار والخزي فإني لشهادتك ابتغيت. جلس الرؤساء وتقاولوا علي، أما عبدك فكان يهتم بحقوقك لأن شهاداتك هي درسي وحقوقك هي مشورتي. المجد لك يا محب البشر. لصقت بالتراب نفسي فأحيني ككلمتك. أخبرت بطرقك فاستجب لي. علمني حقوقك وطريق عدلك فهمني. فألهبوا في عجائبك ذا
سبلت نفسي من الحزن فثبتني في أقوالك. طريق الظلم أبعد عني وبناموسك ارحمني، إني اخترت طريق الحق وأحكامك لم أنسى. لصقت بشهادتك يا رب فلا تغزني، في طريق وصاياك سعيت عندما وسعت قلبي. المجد لك يا محب البشر. دع لي يا رب ناموسا في طريق حقوقك فأتبعه كل حين، فهمني فأبحث عن ناموسك وأحفظه بكل قلبي، اهدني في سبيل وصاياك فإني إياها هويت. أمل قلبي إلى شهادتك لا إلى الظلم، أردد عيني لئلا تعاين الأباطيل، وفي سبلك أحيني. ثبت قولك لعبدك في خوفك وانزع عني العار الذي حذرت منه، فإن أحكامك حلوة، قد اشتهيت وصاياك فأحيني بعدل. علي رحمتك يا رب وخلاصك كقولك، فأجيب معايري بكلمة لأني اتكلت على أقوالك. لا تنزع من فمي قول الحق لأني توكلت على أحكامك، وأحفظ شريعتك في كل حين وإلى الأبد وإلى مدى الدهر. كنت أسلك في السعة لأني لوصاياك ابتغيت، وتكلمت بشهادتك قدام الملوك ولم أغزى، ولهبت بوصاياك التي أحببتها جدا، ورفعت يدي إلى وصاياك التي وددتها جدا، وتأملت فرائضا. المجد لك يا محب البشر. اذكر لعبدك كلامك الذي جعلتني عليه أتكل، هذا الذي عزاني في مزلتي، لأن قولك أحياني أن المتكبرين تجاوزوا الناموس إلى الغاية، أما أنا فعن ناموسك لم أمل. تذكرت أحكامك يا رب منذ الدهر،
فتعزيت. الكآبة ملكتني من أجل الخطى الذين تركونا موسى. حقوقك كانت لي مزامير في موضع غربتي، ذكرت في الليل اسمك يا رب وحفظت شريعتك. هذا صار لي لأني طلبت حقوقك. نصيبي أنت يا رب، فقلت أن أحفظ وصاياك. تراضيت وجهك بكل قلبي فارحمني كقولك. تفكرت في طرقك فرددت قدمي إلى شهادتك. أسرعت ولم أتوانى عن حفظ وصاياك. ربطات الخطاط التفتت علي، أما شريعتك فلم أنساها. في نصف الليل نهضت لأشكرك على أحكام عدلك. شريك أنا لكل الذين يخافونك وللحافظين وصاياك. من رحمتك يا رب امتلأت الأرض، فعلمني عدلا. خيرا صنعت مع عبدك يا رب حسب قولك، صلاحا وأدبا ومعرفة علمني. لأني قد صدقت وصاياك قبل أن أزلل، أنا تكسلت والآن حفظت كلامك. صالحون أنت يا رب، فبصلاحك علمني حقوقك. كسر علي ظلم المتكبرين، وأنا بكل قلبي أبحث عن وصاياك. تجبنا مثل اللبن قلوبهم، وأنا لهجت بناموسك. خير لي أنك أذللتني حتى أتعلم حقوقك. ناموس فمك خير لي من ألوف ذهب وفضة. يداك صنعتان وجبلتان، فهمني فأتعلم وصاياك. الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون لأني بكلامك وثقت. قد علمت يا رب أن أحكامك عادلة، وبحق أذللتني. فلتأتي علي رحمتك فلتعزيني. نظير قولك لعبدك لتأتي لي رأفتك فأحيا، لأن ناموسك هو درسي.
فليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع علي ظلما وأنا كنت مسابرا على وصاياك ليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك وليصر قلبي بالعيب في عدلك لكي لا أغزى. المجد لك يا محب البشر. طاقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلت، كلت عيناي من النظر إلى أقوالك قائلتين متى تعزيني. صرت مثل زق في جليد ولحقوقك لم أنسى، كم هي أيام عبدك متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني. تكلم معي مخالف الناموس بكلام هزيان، ولكن ليس كناموسك يا رب، لأن كل وصاياك هي حق. وبظلمي طردوني فأعني، كادوا يفنونني من الأرض، أما أنا فلم أترك وصاياك. حسب رحمتك أحيني فأحفظ شهادات فما كان. محب البشر. يا رب كلمتك دائما في السماوات إلى الأبد وإلى جيل فجيل حقك. أسست الأرض فهي ثابتة بأمرك، والنهار أيضا ثابت، لأن كل الأشياء متعبدة لك. ولو لم تكن شريعتك تلاوتي لهلكت حينئذ في مزلتي، إلى الظهر لا أنسى وصاياك، لأنك بها أحييتني يا رب. لك أنا فخلصني يا رب، لأن وصاياك طلبت، إياي أنتظر الخطى ليهلكوني. ولشهادتك فهمت، لكل تمام رأيت منتهى، أما وصاياك فواسعة جدا. المجد لك يا محب البشر. محبوب هو اسمك يا رب، فهو طول النهار تلاوتي. علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة إلى الأبد أكثر من الذين يعلمونني. فهمتُ
لأن شهاداتك هي درسي أكثر من الشيوخ فهمت، لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد، لأنك وضعت لي ناموسا أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت لهذا أبغضت كل طرق الظلم، لأنك وضعت لي ناموسا. المجد لك يا محب البشر. مصباح لرجلي كلامك ونور لسبيلي، حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك. تزللت جدا إلى الغاية يا رب أحيني كقولك، تعهدات فمي باركها يا رب، وأحكامك علمني نفسي في يدك كل حين، وناموسك لم أنسى أخفى لي الخطاط فخان، ولم أضل عن وصاياك. ورثت شهاداتك إلى الأبد لأنها بهجة قلبي، عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجل المكافآت. المجد لك يا محب البشر. لمتجاوز الناموس أبغضت، ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار فأفحصوا عن وصايا إلهي، عضدني حسب قولك فأحيا ولا تخيبوا رجائي، أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطاط الأرض، فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمروا خوفك في لحمي لأني من أحكامك جاز عدو. المجد لك يا محب البشر. قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني،
كل عبدك كفيلا في الخير، لئلا يجوز علي المتكبرون. عيناي قد زبلتا من انتظاري خلاصك وقول عدلك، اصنع مع عبدك حساب رحمتك وحقوقك. علمني عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك، إنه وقت يعمل فيه للرب لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر، لأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقدمت، وكل طريق ظلم أبغضت. عجيبة هي شهادتك، لذلك حفظتها نفسي. إعلان أقوالك ينير لي، ويفهم الأطفال الصغار. فتحت فمي واكتسبت لي روحك، لأني لوصاياك اشتقت. انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك. قوم خطواتي كقولك، فلا يتسلطوا علي أي اسم. أنقذني من ظلم الناس فأحفظوا وصاياك. أضيء بوجهك على عبدك وعلمني حقوقك. غاصة عيناي في مجاري المياه، لأنهم لم يحفظوا ناموسا. وقضاؤك مستقيم، أوصيت كثيرا بالعدل والحق للذين هم شهادتك. غيرة بيتك أكلتني، لأن أعدائي نسوا وصاياك. ممحصوا قولك جدا وعبدك أحبه. صغير أنا ومرزول، وحقوقك لم أنسى. عدلك حق هو إلى الأبد، وكلامك حق هو. ضيق وشدة أدركاني، ووصاياك هي درسي. عادلة هي شهادتك إلى الأبد، فهمني فأحيا. صرخت من كل قلبي فاستجب لي يا رب، إني أبتغي حقوقك. صرخت إليك فخلصني لأحفظ شهادتك. تقدمت قبل الصبح وصرخت، وعلى كلامك توكلت. سبقت عيناي
وقت السحر لألهجوا في جميع أقوالك. فأسمع صوتي يا رب كرحمتك، وبحسب أحكامك أحيني. أقترب بالإسم للذين يطردونني، وعن ناموسك ابتعدوا. قريب أنت يا رب وكل وصاياك حق هي، منذ البدء عرفت من شهادتك أنك إلى الدهر أسستها. المجد لك يا محب البشر. انظر إلى مذلتي وانقذني، فإني لم أنسى ناموسك. احكم لي في دعواي ونجني، من أجل كلامك أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطى، لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحيني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهادتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتئبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب فإني أحببت وصاياك، وبرحمتك يا رب أحيني. بدء كلامك حق وإلى الأبد كل أحكامي عدلك. المجد لك يا محب البشر. الرؤساء اضطهدوني بلا سبب، ومن أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسك فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك، على أحكام عدلك. فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك، وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب، ووصاياك حفظتها. حفظت نفسي شهادتك، حفظت وصاياك وشهادتك، وكل تركي أمامك يا رب. توسلي قدامك يا رب، كقولك فهمني. فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب، ككلمتك أحيني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك.
لساني يجيب بأقوالك، لأن جميع وصاياك عادلة، لتكون يدك لخلاصي، لأني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموسك هو تلاوتي، تحيا نفسي وتسبحك، وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال، فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. المجد لك يا محب البشر. استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني، تراءف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر، حتى متى تسكنوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا أن الرب قد جعل قدوسه عجبا، الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم، اندموا عليه في مضاجعكم، اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيران، قد أضاء علينا نور وجهك يا رب، أعطيت سرورا لقلبي، أوفر من الذين قصرت حنطتهم وخمرهم وزايتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. هللويا. انصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي، اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف الناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم، وتهلك كل الناطقين بالكذب، رجل الدماء والغاش يرسله الرم. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك
وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافة. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأن ليس في أفواههم صدق باطل، هو قلبهم حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرت نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديق كما بترس المسرة كللتنا. ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت، ونفسي قد انزعجت جدا، وأنت يا رب فإلى متى؟ عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكره، ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي، شاخته من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا. هللويا. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات، من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك، لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال يديك، القمر والنجوم أنت أسستها، من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان
حتى تفتقده أنقذته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة دوقته وعلى أعمال يديك أقمته كل شيء أخضعت تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها. وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة واللسان الناطق بالعظائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص علانية كلام الرب كلام نقي فضة محماة مجربة في الأرض قد صفيات سبعة أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين وإلى الدهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك أكثرت أعمارا بني البشر. هللويا. إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهج قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي.
بلي قدسك السالك بلا عيب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه فاعل الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب ميراثي وكأسي أنت الذي ترد إلي ميراثي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن ميراثي لثابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنذرني كليتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الانقضاء هللويا السماوات تحدث بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته و
وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا شهوة قلب مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن وأحلى من العسل والشهد عبدك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة يا رب طهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطية عظيمة وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي هللويا إليك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون ليخزى الذين يصنعون الإثم باطلا اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها ثابتة منذ الأزل خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر كرحمتك اذكرني أنت من أجلي صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقه جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهاداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيئتي لأنها كثيرة ما
من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضاها نفسه في الخيرات تثبت ونسله يرث الأرض الرب عز لخائفيه واسم الرب لأتقيائه ولهم يعلن عهده عيناي تنظران إلى الرب في كل حين لأنه يكتسب من الفخ رجلي انظر إلي وارحمني لأني ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كسرت أخرجني من شدائدي انظر إلى ذلي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلما احفظ نفسي ونجني لا أخزى لأني عليك توكلت الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي لأني انتظرتك يا رب يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائدي.